هاد الولد فاش فاق من النعاس لقى نسر ضخم هاجم عليه، وفاش بغى ينوض لقى راسو حاصل في منحدر جبل، ولا تحرك خطوه واحده غادي يطيح ويموت. الولد تصدم وبقى في بلاصتو وعينو كلها خوف ورعب. كملوا القصه باش تعرفوا السبب كيفاش وقع ليه هادشي. واحد القبيله اللي عاشوا في اوروبا من 20,000 سنه، كانوا قدامهم بزاف الثيران كتاكل، وهما شي 20 يوم ما لقاو ما ياكلوا. رئيس القبيله عطاهم الامر باش يهجموا على الثيران. اهل القبيله كان عندهم قدره يجريو 100 متر في 8 ثواني، والثيران حتى هي هجمت عليهم. انا بداو كيضربوهم بالرماح باش يديروا سور يمنعوهم يهجموا عليهم. هنا الثيران داروا بقاو كيجريو حتى لقاو منحدر قدامهم، وبداو كيطوحوا فيه واحد من ورا واحد، ولكن كان فيهم هاد الثور مطور بغى يدي معاه واحد قبل ما يموت، وهذا اللي خداه سميتو كايدا، ولد زعيم القبيله. الزعيم ضربو بالرمح وجا في الثور نيشان، ولكن ما استسلمش، بقى مصر باش يديه معاه ويموتوا بزوج. ومن بعد لاحو باه مشى كيجري باش يشوف ولدو، لقاه شاد في هاد الحجر اللي خارجه وباقي ما طاحش. باه قال ليه عندك تطلق يدك، ولكن الحجر اللي كان شاد فيها تهرسات وطاح. الزعيم تصدم وما عرف ما يدير، بقى حادي ولدو حتى طاح. انا تعصب بزاف وقرر ينزل ينقضو، ولكن اللي معاه طلعوه للفوق وحاولوا يهدوه. قالوا ليه ولدك مات، ما يمكنش نخليوك حتى انت تهبط ونخسروك. انا نزلوا لتحت باش يجمعوا الثيران اللي كانوا طاحوا. وصل الليل والزعيم باقي ما تقبلش باللي ولدو مات، بقى هنا كيدعي باش ولدو يفيق، ولكن في الاخر فقد الامل وحط الحجر على شكل قبر باش يعبر على عزائه، وبقى كيبكي عليه. شويه جا هاد النسر وهبط عند كايدا. يالله كان باغي يبدا ياكل فيه وهو يفيق وشد النسر ولاحو من الجبل. وفي هاد اللحظه اكتشف بلي محبوس هنا، بقى كيعيط على باه، ولكن حتى واحد ما سمعو حيت كانوا مشاو. انا كان كيحاول يهبط ولكن رجلو زلقات، صافي كان غادي يطيح، بقى معلق وواحل بحال هكذا وما عرف شحال ديال الوقت غادي يبقى مستحمل. شويه الشتا صبات وتحت الجبل عمر بالماء ولا بحال الواد. هو صافي عيا ما بقاش قادر يتحمل، قرر يغامر ويتلح في الواد، وفعلا طاح. والغريب كايدا عاش تاني. هنا بدا كيشرب الماء حيت كان عطشان بزاف. من بعد خرج رجليه ولقاها منفوخه ديال بصح، شدها وحطها بين الحجر، شد في راسو وصبر مزيان، دورها بالجهد وربطها. بقى كيمشي كيعرج بيها حتى وصل للفوق وشاف الحجر اللي دار باه على قبله حيت شي صاحبو مات. تعصب وشتت كاع داك الحجر. انا كايدا فاش شاف وراه لقى بزاف ديال الدياب كيشوفوا فيه من بعيد، تخلع وبدا كيجري حتى تخبى هنا، وقال مع راسو صافي هربت منهم. ولكن فاش هز راسو لقاهم قدامه وباغين ياكلوه حيت باين فيهم جيعانين. تخلع وناض هرب. يالله كان باغي يطلع في الشجره، الديب طلع وشدو من رجلو. الاول ضربو وطاح ونعس الليل كامل على الشجر. فاق من النعاس ودار موس على العصا ودور عليه ومشى عند الديب باش يكمل عليه ويقتلو. وانا كايدا وقف حيت سمع الديب بحال كيبكي، بقى فيه وما قدرش يضرب. قرر يسد فمو باش ما يفيقش ويعضو، هزو على كتافو وكمل الرحله. وفاش وصل الليل جلس حدا الوادي تسارح وعاون الديب يداوي الجروح ديالو. من بعد لقاه كهف وحط فيه الديب بشويه ونعس. وفي النهار الثاني لقى اعشاب طبيه، رجع للكهف وطحنهم مزيان وحطو على رجليه. وفاش سالا لقى الديب حيد الخيط من على فمه. كايدا حط ليه الماء باش يعطيه يشرب، ولكن الديب تعصب وخرج نيابو في وجهه حيت ما كانش تيق فيه. وكايدا خاف. من بعد بدا كيهضر معاه بشويه ويقول ليه كلام زوين باش يكسب الثقه ديالو. هنا الديب تكالما وبدا كيشرب الماء. كايدا فرح بزاف. وفي هذا النهار كايدا لقى ارنب صيدو ورجع بيه للكهف. كايدا بدا كيشعل العافيه والديب كيحاول ياخد ليه الارنب، ولكن كايدا كيجري عليه. العافيه اخيرا شعلات. طيب الارنب وبدا كياكل فيها وحتى الديب عطاه ياكل،
والضربة ديال كايدا والديب براو، وقال الديب كل واحد يمشي يقلب على راسو، انت من طريق وانا من طريق. وهنا كايدا فاش كان غادي الديب ما قدرش يتخلى عليه، هز العصا ضربو بها باش يمشي، ولكن هو هزها وداها ليه. الولد مني شاف هكذاك ما قدرش يتخلى عليه وداه معاه. وفاش كيوصل الليل كايدا كينعس والديب كيجي حداه. فاش فاق الصباح لقى الديب كيلحس في وجهه، خداه ومشاو للوادي يعوموا. الديب شاف الحوت في البحر بدا كيصيد فيه، وهنا قرر كايدا يسمي الديب الفا. كايدا كان تابع الفا وسط الثلج، ولكن الارض كانت ضعيفه بزاف، وكايدا طاح في الماء تحت الثلج. حاول يطلع ولكن ما لقاش شي مخرج. الفا تقلق وبغى يعتقو، حاول يهرس الارض ولكن هو الوزن ديالو خفيف وما يقدرش يهرسو. وفي الاخر بقى كيضرب في الارض بالموس حتى خرج، والفا عاونو. هنا كايدا كان كيموت بالبرد. فاش كان غادي تلاقى مع هذا الراجل اللي لقاه حتى هو متجمد بالبرد. كايدا دخل الخيمه يقلب على اي حاجه اللي غادي تعاونو، ولكن للاسف ما لقى والو وتعصب بزاف. وقبل ما يمشي لقى سهم وقوس. من بعد جات عاصفه قويه وراه كانوا بزاف الطبوعه تابعينه. كايدا هرب باش يعتق راسو منهم، وفي اخر لحظه لقى كهف ديال الثلج ودخل ليه. هنا قال مع راسو راني في الامان، ولكن الفا كان معصب بزاف. كايدا شاف قدامه لقى فهد اسود، يلاه كان باغي يهجم عليه. الفا تلاح عليه ومنعه، ما اهتمش بحياته وبغى غير يعتق صاحبه كايدا. ولكن الصراحه الفا ما غاديش يقدر على الفهد. هنا كايدا جبد السام وركز عليه مزيان حتى جات ضربه في الفهد نيشان ومات. الفا وقف وهو مقصح حتى اطمئن على الولد وطاح باش يرتاح. كايدا بدا كيعتبر الفا واحد من قبيلته وغادي يديه معاه للدار، وخا يتلاقى مع اي حاجه في الطريق اللي غتمنعو ضروري خاصو يديه معاه ويوصلو، حيت ولا صاحبو ديال بصح. هنا لقى صخره قدامه فيها رمز ديال قبيلته، والعاصفه ما حدها وكتزيد. الفا عيا وما قدرش يمشي اكثر من هكذا، غامر وهزو على كتافو ومشى وسط العاصفه، وبقى متمسك باخر اراده اللي بقات عنده. بقى غادي بيه حتى وصل لقبيلته. فاش دخل ما قدرش يوقف، ومن بعد طاح. باه ما كانش متيق باللي ولدو مازال عايش، شدو بقى كيعنق فيه وكان فرحان به. هنا فاش فاق كايدا سول على الفا، ولكن لقاه باقي مريض وناعس. هاد المرة دوزات يديها على كرش الفا، حسات بشي حاجه ماشي حتى ليه. من بعد لقاتها حامله وولداتها. كلشي تصدم من هاد المنظر. الفا كانت حامله ومع ذلك صابره ودوزات كاع هاد المعاناه، وفي نفس الوقت كتحمي كايدا. الديب الصغير كبر مع الوقت ودازو ايام، ولا كل واحد منهم معاه ديب، والقبيله ديالهم تقوات. وهادشي كامل بسبب طيبوبة كايدا. حتى لهنا ملخص هاد الفيلم سالا، وكنتمنى يعجبكم. ولا عجبكم ما تنساوش تقولوا لي رايكم فيه وتبارطاجيوه مع اصحابكم، وما تنساوش تدخلوا لعندي القناه في اليوتيوب، غادي نخليها لكم في اول تعليق. كان معكم مول القصص، تبقوا على خير.